الاهلي في كاس العالم، الاهلي في كاس العالم، ومرتضى رجع للزمالك من تاني. فيديو جديد مع اخوك ابو يوسف الاهلاوي. حابب اشكر الناس المحترمه اللي مسانده الواحد وبتدي الواحد الدافع. يا رب كل واحد بيقف جنب اخوه ابو يوسف الاهلاوي ربنا اللي يجازيه كل خير، ونصلي على النبي كلنا وندي لايكات لاخوه ابو يوسف الاهلاوي. الاهلي في السعوديه على بركه الله، بعثه النادي الاهلي وصلت السعوديه، وجمهور النادي الاهلي كله في السعوديه، وجمهور مصر كله استقبل لعبتنا. يا لعيبه الاهلي خلاص احنا حطينا رجلنا في السعوديه. بالله عليك ومن كل واحد في فرقه النادي الاهلي ما يبصش على الجمهور النادي الاهلي. خلاص احنا طفينا صفحه الدوري وافريقيا، خلاص مش هنتكلم عليهم. احنا دلوقتي بس قبل ما نتكلم معاكم ببارك للنادي الاهلي وببارك لبيرسي تاو. ايه اللي حصل يا جو النهارده؟ بيرسي تاو خد افضل لاعب داخل قاره افريقيا. بيرسي تاو الاتحاد الافريقي النهارده جوائزه، بيرسي تاو خد احسن لاعب افريقي داخل القاره. شرف للنادي الاهلي، ده شرف للنادي الاهلي، وان شاء الله تبقى دافع لبيرسي تاو، تبقى دافع ليك في كاس عالم للانديه. ان شاء الله تبقى فتحه خير عليك، ان شاء الله بامر الله تبقى فتحه خير عليك وعلى كل لعيبه الاهلي يا رب. والنادي الاهلي خد احسن ايه يا جو النهارده؟ افضل نادي في افريقيا. النادي الاهلي اللي عمال يتجرح من طوب الارض. احنا الاهلاويه اهو مش عاجبنا اداء النادي الاهلي، بس بقول لكم على حاجه يا جماعه، يمين الله النادي الاهلي ده بامر الله في كاس عالم للانديه في السعوديه اللي هيشتغل ان شاء الله بكره، واللي افتتاح اتحاد جده واوكلاند سيتي. يمين الله، يمين الله النادي الاهلي هيقدم بطوله عالميه وهتبقى فتحه خير قوي. وهنرد على عمرو اديب وعلى عمرو اديب السعودي مش المصري. ما في عمرو اديب سعودي دلوقتي وفي عمرو اديب مصري. لا، عمرو اديب السعودي اللي جرح النادي الاهلي واللي جرح لعيبه الاهلي يا جماعه وقال عليهم ما ينفعوش، واللي قال لك النادي الاهلي نادي ضعيف. اتفرج احنا جايين لك السعوديه، رحنا لك بلدك يا عمرو اديب في السعوديه. يا جماعه خلاص ان شاء الله بدون مقاطعه الفرقه كلها كامله، ما كامله الا محمد، ما فيش حاجه ناقصانا الا التوفيق. وان شاء الله بامر الله مرسير كورة يكون موفق في تشكيله. هو ده المفروض يحصل، هو ده المفروض يحصل من لعيبه الاهلي كلها. الجمهور بتاع النادي الاهلي مش هيستحمل اي حاجه، وكل الدعم من النادي الاهلي وكل الدعم من ابو يوسف الاهلاوي وكل واحد لفرقه النادي الاهلي. اتمنى يكون لعيبه الاهلي على قد المسؤوليه، وكل لعيبه الاهلي عارفه يعني ايه جمهور الاهلي في السعوديه وفي الوطن العربي كله. يا رب يا رب ما في حاجه تحصل للعيبه الاهلي وما فيش حد يشمت في جمهوره يا رب. نخش على مين بقى؟ على مرتضى. انا بقالي ايه كام شهر ما سمعتش حاجه عنه. لايكات لمرتضى. مرتضى راجع لهم تاني وقال لك ده عصابه. مرتضى منصور عامل فيديو يقول لك ده عصابه وخاطفه النادي وهيتحاسبوا بعد قضيه فلسطين. مرتضى راجع لكم. اه والله هو كده ينام ويصحى بقنبله. مرتضى منصور ده شفتم بيقول لك عصابه. اما دول عصابه يا مرتضى بعد احترامي ليك، انتوا كنتوا ايه؟ اما دول احمد سليمان وحسين لبيب والناس ديت الناس المحترمه دي عصابه. انت مجلسك كان ايه؟ مين اللي كان خاطف النادي؟ لا، اوعى يا جمهور الزمالك تفرح، اوعى يا جمهور الزمالك تفرح بالفيديو اللي بيعمله مرتضى بعد احترامي ليه. لا، نادي الزمالك ماشي في الطريق الصحيح، اوعى ترجعوا لورا، اوعى ترجعوا للوهم. احنا شفنا الاحترام، شفتوا قناه الزمالك بقالها قد ايه ما بتغلطش في النادي الاهلي من يوم ما مشي. هنرجع بقى دلوقتي ويقول لك ده عصابه وخاطفه النادي وهيتحاسبوا بعد قضيه فلسطين. لا لا يا مرتضى، من ابو يوسف الاهلاوي اهوت ومحب النادي الزمالك. اتمنى من جمهور الزمالك يقول لك لا، عيب تقول على مجلس ادارتنا عصابه وهيتحاسبوا. المفروض لو جمهور الزمالك دوت عايز نادي الزمالك يقف على حيله يقول لك يا مرتضى لا، انت خدت 20 سنه دمرت فيهم النادي، دمرت كل حاجه في نادي الزمالك. سيب الناس تاخد فرصتها، سيب الناس تعمل اللي عليها، والجمعيه العموميه المحترمه نادي الزمالك هي اللي تحاسبها، مش تطلع وتقول لك ده عصابه. لا، خلاص الشغل انتهى.
الضرب ده انتهى عشان الناس كلها بقت فاهمه كل حاجه. الناس بقت فاهمه كل حاجه. يا مرتضى يا منصور سيب نادي الزمالك شغال، ربنا يصلح حاله من ابو يوسف العلاوي اهو، وكل واحد بقى يا رب ان شاء الله من بكره كل حاجه هتخص النادي الاهلي في السعوديه بامر الله هتلاقوها عندكم بامر الله على صوت اخوك ابو يوسف الاهلاوي، وان شاء الله صوتنا هيوصل بربنا وبيكوا يا احسن ناس في الدنيا. السلام عليكم.